سلام أمل العالم زلهم كبرات حوات سلام እግዚአብሔር مساخم يخون نايلو معت مدبين بار كتفتوو تسفى اندا قبركو كيرمنا قبالي جن إتم حالش أصلهم لايك سابسكرايب كومندا قبركم نزم عالتاوي حزيز متي فيديوهات خافل تاخدكونو بخبر عدمكم إتم سايت أناهم كا كم كرهكم متبعهم يفليني يزي فيديو بلاك جمرو روحوس قدام سنبت زتبارخن زتقدسن قدام سنبت يخون كبرات حواتي ناي لما أنتي مدبين بار أزيو دس زبل بتعم دس بلكا زي تريقوا زلهم لك خمزيم قدامني عدنا إخوين سمعك تأشاتات بقى دس بلكا هتبو معت لم زخاني تعم إني دحريت ملسكا ناب قدام حيزوكم كخيدي كرم حج خيدي نيرا وهو زخاني فيديو سرح لكم مني أبتحاد كواسري حركم نيري عابسيك عجني شي كسر حالكم يا كبرات حواتي إزابير أملاخ أبيت إزقابير ينبرنا أبيت إزقابير ينبرنا كبرات حواتي يتسفترنا أملاخ برخ قدس يبلنا أبز قدس بدا خويني كبرات حواتي كم زسخم مرق تبولني بونت كندتنا هاتكم أيكولني كندتنا هاتكم كمي جيره بفت ما يكولن ندي كبرات حواتي بتعمي كساب في اللي نايز حالة في فيديو السرح لكم ني حاجوس بالسراتي للسرح لكم حانتي جيزي يوتيوب صريحات قدفت تخون عندي تبلات إذا أخيت المبرنعة أسري حلو مقرف خساب زبليهم غيركم نو مالتيو بتعم تمرقوا مرقة بتعمي بقى ندعي أنا سندعي بولت كبرات حواتي كل جزء زقابي هر ذهب حواتي نديز بلكم هج خاء بزقابي هر حق ساتكون لي بزقابي هر برخ قدس تم حدار زلكم برخ قدس حدار يقبر لكم إتم زي تمرعكم زتبارخي بعل بيت حداركم بزقابي هر زتبارخ وقولاركم بزقابي هر زتبارخي إتم زحازنكم ني حازن نبعت حابيسونا حاقوس نبعت زوانكم بحاقوس بدستا إتم زنافقكم تنافقوا ترخبولو كبرات حواتي مس كله يهاكم بحافشة كمزي زقابير أملخ كمزنا عنا بتعني نحنا بزح عندنا نحاسب نحنا بزح نحاسب زي كونجن زقابير أملخ حاسبلنا كل جزء نولادنا ما أمتشم عين من اللنا بزيكا صبقون نحنا خا ولد زقابير سلازخونا زقابير كأ بزقابير مثلا كل سنة يصبقون سلازخونا سنة يزبل إجابير أملخ يهابكم كبرات حواتي بتعم دس بلكا نيشتي كريكمي نبر فيديو كمان بزح سرح أيبلكم مزح الجزء اللي هو كسرح هيدا لهون قلنا حنشتي سكان زم حواتي بركت ككافلوم إيه نيشتي أزي دس بلكا بتعم بقى دس بلكا إيزي كافتوش مسوات أخا بتدقي ترخبو مالتي بزحات حوات سلام حافتنا أدراشا نابلكن أفتنا يقرم حجي ناي فرانكفر كيريوز نبركو أبو أدراشا قادي فالكن بزح انفرماشنون أو قادي فانيري مالتيو إزي كأم قواري سنابزي قورستات اللو حمدليسكا بلعت ست مالتي قداسي مستودي قوراريسنا أبزي كأتريو بتعم دس بلك خمدا قبركا ندا زهوركا بفلاي كمزيم قداسي ود مسبله صد يلو كل سب زي اللي كله كبرات حواتي دس بلكا بقى مسقابي هيركا ترخبلو كمزي ترئيو زلهم إزابير أملاخ زبارخ استقدسي سنبت يقبرلنا بوغاني إزابير مسكن حايلي زي كون هنا ناي فتار حايلي
ብጣዕሚ ብኣዝዩ ደስ ዝብለካ ማለት እዩ ብኣዝዩ ደስ ዝብለካ ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም በረከት ተኻፈሉ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝፈጠረና እንተለና ናቱ እንተመትናው ናቱ ፍጡራት እንዲና ኣበይቱ የንብረና ጽባሕ ዲኽ መጸና ጽባሕ ዲኽ መጸና ምሸት ንግሆ ድንፈልጦ ዘይብልና በተዓምና ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ንኸይድ ምስ በሉ ተሓጐስኩ ኣብ ቤት እግዚኣብሔር እቲ ዝፈትዎ ቀዳማይ ደረጃ ዝሰርዖ ንዓይ እዚ ማለት ግን ኣይትረኽቦን ኢኻ ልብን ኩሌትን ዝምርምር እግዚኣብሔር ግን ድሓን ሓደ መዓልቲ ኩሉ ትደልዮ ስምርምር ዝብለልካ ኸውን እምበር ብእውነት ኣዝዩ ደስ ዝብለካ ምክንያቱ ቀዳመ ሰንበት ቤተክርስትያንካ ከይድካ ተቐዲስካ ተባሪክካ ክትመጽእ ከለኻ ኣብኡ ዘሎ እቲ ሰላም ኣብኡ ዘሎ እቲ ዕረፍቲ ኣብኡ ዘሎ እቲ ርግኣት ማለት እዩ ምክንያቱ ናይዚ ዓለም እንታይ ዝበሃል ጫውጫውታ ሰላምን ቅሳነትን ክበካ ኣይክእልን እዩ እንደገና ከዓ እቲ ቦታ ኣነ ብእውነት ክትከድ ከለኻ ዋላ እዚ ናይ ፍራንክፈርት ሪእኩም ነይረ ደስ ዝብለካ በቃ ናይ ገዳም ታሽሙ ዘለዎ ባህታ ዝፈጥረልካ ካብኡ ትሒዝካ ኢኻ ሓፈሻኽ ክሳለሜ ኢልካ ክትከድ ከለኻ ጥራይ እንዲ ደስ ዝብለካ ሕጂ ከዓ ክቡራት ኣሕዋተይ ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም ብጣዕሚ ጽቡቕ ዝኾነ ትርእይዎ ዘለኹም ማለት እዩ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብሓጎስን ብደስታን የንብረለይ ዝተባረኸ ዝተቐደሰ ቀዳመ ሰንበት ይግበረለይ ንዓና ከም ትርእይዎ ዘለኹም ንዓኹም እውን ከምኡ ማለት እዩ ቤትኩም ብእግዚኣብሔር በረኽ ዝበለ ዝተቐደሰ ይግበረልኩም ኣብ ፀበባኹም ኣብ ሓጎስኩም ኩሉ ግዜ ኣብ ጎንኹም ይኹን ፈጣሪ ወላዲት ኣምላኽ መብርሃን ኣደይ ምስ ወላዲት ምስ ፍቕሪ ወዳ ኣብ ቤትኩም ትንበር ዞም ኣሕዋተይ ማዓረይ ከንዲ ትናሃትኩም ኣይክእለን እንድየ ግን ድሓን ንእሽተይ ክብለኩም ስለ ዝደለኹ እየ ብዝኾነ ለማዓንቲ እዚ ከኣኽለኒ እዩ ጀሚረ ክሳብ ዝውድእ ዝኸታተልኩምኒ ካብ ልቤ ዘመስግነኩም ንጽባሕ ብኻልእ ቪድዮ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰላም እንጥዕና